احتمال كبير ان يولي جوردان بارديلا بعد 7 جويليا وزير الاول هنا في فرنسا، بعد ما شفنا التحالفات اللي راهم كاينين مع les Républicains. Donc نتوما لازم تردوا بالكم ولازم تعرفوا واش راهو رايح يوجد هذا جوردان بارديلا اللي هو برئاسة مارين لوبان، اللي هما المبدا تاعهم انهم كل واحد اجنبي، يعني étranger هنا في فرنسا، ينحوا له les aides، يعني حتى la retraite يقدروا ينحوها له. Donc هذا امر خطير بالبزاف. علاش؟ لانه في la fiche de paie تاعك انت راك تخلص ولا انتيا تخلصوا هادوك les cotisations sociales وتخلصوا تانيك les impôts. Donc هادوك توما على la retraite، وتانيك لو كان واحد لا قدر الله يصرى له حاجة يقدر يدي ال chômage تاعو ويقدر تانيك يدي les aides اللي كاينين في فرنسا. Donc كي عاد هكذا، علاش مالا ما يعطوش للناس هذاك ال brut، يعطوه لهم كامل 100%، وهما يدبروا ريسانهم، يحبوا يعاودوا يولوا لبلادهم ولا يروحوا لبلدان واحد اخرين. Donc ردوا بالكم نتوما لا كنتو هنايا تخدموا، شوفوا الافضل ليكم. لو كان مثلا هو يطلع ويدير قوانين، لازم تعرفوا est-ce que اصلح ليكم تبقاو في فرنسا ولا تروحوا لبلد واحد اخر وتدوا 100% من ال salaire هذاك، لانه كاين دول كيما استراليا يعطوكم 100% لو كان نتوما تكونوا تروحوا تخدموا تما، تكونوا des étrangers، يعاودوا يردوا لكم les impôts تاعكم كامل اللي خلصتوهم، لانكم نتوما ما عندكم حتى retraite تما. Donc خموا مليح واش ديروا، تهلاو في روحكم، ربي يجيب الخير وسلام.